بالعهد تاعك يا سيدي الوالي، ما وفاش بالعهد. متزارة هذه، متزارة. والله لا متزارة. متزارة. سوريا مش. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. اسمح لي اسمح لي. بداية عظم الاجر. بعظم الاجر ان شاء الله، والله يرحمهم ويساعدهم ان شاء الله. وربي حساسين بزاف يا سيد الرئيس. الريسي هذا مش محمي، مش محمي، كاين ناس عزيزة شركة الملك وراهم يتعدوا على بنات الناس. هذا جاي من عندهم، من عندهم يتعدى عليهم. normalement هنا وين يدخل مدير مدير كل يدخل مكتسبين يهضر معاهم، من نهضروا معاهم احنا يشكوا بينا. انا نحب، انا واحد من الناس نحب السيطرة مع ناس شكاو بيا. من نضرب واحد ولا نقول له عليك تعدى على هذيك ولا يطيروا عليها. اما هذه الوضوء هذه السيطرة مولاها كان جاي في الموسيقى. 11 واحد راه ميت هنا في هذا الدوار. الدراري تاع l'école. والدراري تاع l'école بلا حساب. وحنا قلنا لك على التوسيعه تاع الطريق هذه، هضرنا معك على الشوك هذا، قلنا لك اودي قول ال maire التوسيعه يقلع عنا هذا الشوك، وهضرنا وهضرنا حديث ولا حرج. حنا هضرنا معك نهار اللي جيت وقلنا قلت لنا مناطق الظل، مناطق الظل طريق الاناره والطريق والنقل، وهذه وامرت قدامنا رئيس البلدية وقلت له، قال لك c'est bon، ما كان لا ولا في 6 اشهر، ما كان لا نقل لا انارة لا طريق، وراك ها النتيجة. حنا باغيين غير صطاد ولا هاد حاجة للدراري، هذا ما خاصنا، وطريق وهذا مكان. علاه دروك هذه اختي وهذه بنتي، تفاني اختك وبنتك، وكان نتحملوا المسؤولية. شوف راه داير يعاينوا الجماعة مع رئيس الدائرة والمدير، يعاينوا الطريق، الشيء اللي ضروري نجيو به. سيدي والي كاين نقطة نعطيها لك تفتح خلينا. نعم. يدور على الدوارين بواحد من 20 سوداء خاطي طريق، ما فيناش صافيين. خدمنا الوطن هذا صافيين، كاع خدمناه صافيين. ليصلكم كل جديد اشتركوا في قناة الخبر على اليوتيوب ولا تنسوا تفعيل الجرس.